ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هحكي لكم حكاية هناء وجوزها سيد. القصة سخنة جدا وهتعجبكم جدا، لكن اتمنى قبل ما نبدأ القصة ما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة علشان تشوفوا منا كل جديد. بداية القصة ان هناء كانت قاعدة كل يوم قدام التلفزيون تفر في القنوات وتتفرج على المسلسلات التركي وتتحسر على حالها. جوزها سيد راجل طيب وشقيان، بس عيبه انه كان ناشف شوية. بيرجع من الشغل ياكل لقمته وينام عشان يلحق وردية الصبح. كانت هناء دايما تقوله: يا سيد سمعني كلمة حلوة. يرد عليها وهو بيغسل ايده: يا ولية ما انا طافح الكوتة عشانكم، هو الحب كلام ولا فعال؟ من هنا بدأ الشيطان يدخل. أيمن الجار الجديد اللي ساكن في الدور اللي تحتهم كان شاب صايع وبيلبس على الموضة، وعينه خبيرة في صيد الستات اللي حاسين بالإهمال. بدأ الموضوع بسلامات عارضة على السلم: صباح الفل يا ست الكل، ايه النور اللي طالع من شقتكم ده؟ هناء في الأول كانت بتتكسف، بس الكلمة كانت بتنزل على قلبها زي المية الساقعة في عز الحر. وبدأ أيمن يرمي خيوطه أكتر، بقى يسيب لها ورقة صغيرة تحت باب الشقة مكتوب فيها: لو احتجتي أي حاجة وأستاذ سيد مش موجود، أنا أخوك وجارك. وفي يوم سيد كان مسافر في مأمورية شغل 3 أيام. هناء كانت قاعدة زهقانة، خبطت على أيمن بحجة إن الأنبوبة خلصت ومش عارفة تعمل إيه. أيمن دخل الشقة وبدل ما يغير الأنبوبة بدأ يغير مفاهيم هناء. قعد يتكلم عن جمالها وعن إنها خسارة في الراجل اللي مش مقدرها ده، وإن الست زي الورد لو ملقيتش اللي يسقيها بتدبل. هناء للأسف استسلمت للكلام المعسول وفتحت له باب قلبها وباب بيتها. بقت المقابلات يومية، أول ما سيد ينزل الشغل أيمن يطلع أو هي تنزل له بحجة إنها رايحة السوق. كانت بتمثل على سيد دور الزوجة المطيعة، وهي في الحقيقة كانت غرقانة في وهم مع واحد بياع كلام. كانت تشتري أغلى البرفانات والهدوم عشان تقابل أيمن، في حين إنها كانت بتوفر في مصاريف البيت اللي سيد بيجيبها بطلوع الروح. وهنا جه اليوم اللي هيقع فيه. في يوم شتوي سيد كان شغال في موقع بناء، والمطرة مطرت جامد والشغل وقف. المهندس قال لهم: كل واحد يروح لبيته، النهاردة أجازة. سيد فرح وقال في نفسه: أروح أفاجئ هناء وناخد اليوم ده مع بعض. وصل سيد العمارة، لقى البواب مش موجود. طلع السلم هادي ولسه بيفتح باب شقته بالمفتاح، لقى ريحة بخور، ريحة غريبة وطاغية في الصالة. دخل لقى شنطة خروج هناء مرمية على الكنبة، لكن هناء مش موجودة. سمع صوت ضحكة مكتوبة. بص من شباك المطبخ اللي بيطل على منور ضيق، شاف اللي عمره ما يتخيله. شاف هناء واقفة في بلكونة المنور بتاع أيمن وبتضحك وهي ماسكة كوباية شاي، والمنظر ما كانش محتاج تفسير. سيد في اللحظة دي الدم غلى في عروقه، بس الصدمة شلت حركته. فتح باب الشقة ونزل لأيمن. أول ما خبط أيمن فتح وهو لابس روب وواثق في نفسه، لكن أول ما شاف سيد وشه اتقلب ألوان. هناء كانت جوه، وأول ما شافت جوزها وقعت من طولها. أيمن بقى اللي كان بيحلف لها بالحب، أول كلمة نطقها كانت: والله يا حاج سيد هي اللي جاتلي، أنا ماليش دعوة، دي واحدة غاوية مشاكل وأنا كنت هطردها أصلا. سيد بص لهناء وهي في الأرض، وبص لأيمن الندل اللي باعها في ثانية، وقال جملة واحدة: الرخيص للرخيص، والبيت ده ما يقعدش فيه واحدة باعت شرفها علشان خاطر عيل ملوش أصل. وفعلا سيد طردها بالهدوم اللي كانت لابساها، وأيمن قفل بابه وما بقاش يظهر في المنطقة من كتر الكسوف. وهناء فضلت تلف في الشوارع، لا عارفة ترجع لجوزها اللي صانها ولا عارفة تروح لأهلها اللي وطت راسهم في الطين.
القصة دي بتوريك إن الخيانة دايما بتبدأ بكلمة وبتنتهي بخراب بيوت وفضيحة ما بيغسلهاش الزمن. ولحد هنا وصلنا لنهاية القصة. أتمنى ما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة علشان تشوفوا منا كل جديد.